رايح فين يا عبيط يا زبالة؟ تعمل ايه ولحساب مين؟ طالع تغلط ليه في اسيادك؟ ده انت يا واد هتشيل الطين. عامل عنتر وشايل سيفك، ولا عامل لي صلاح الدين؟ مين بيوزك ومين بيقولك؟ فاكر الناس مش عارفين؟ زازا لعبك وماشي يوزك، اطلع واشتم في الاسياد. وانت حمار جاي بتردح من غير وعي وبكل فساد. بعت ضميرك وبايع نفسك، فاكر نفسك ياد مسنود؟ ده انت خلاص لبست الحيط، وهتلبس يا ابني احلى عمود. تبكي وتصرخ مش هيفيدك، ما انت دخلت طريق مسدود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم وحلقة جديدة من حلقات الأهلوية في الريف. حلقاتنا ضرب نار، وقلت لكم حاجي للي بيغلط في الأهلي وهغسله. واحنا النهاردة معانا اتنين غلطوا في النادي الأهلي، هنتكلم عليهم. تعالوا بس ندخل في أخبارنا الأول ونشوف انا عايز اقول لكم ايه. بس قبل ما نتكلم وقبل ما ندخل في اخبارنا القيمة جدا والشيقة جدا، انزل دوس لايك عشان عايز الكلام ده يوصل ليهم شخصيا، ومش هيوصل الا بلايكاتك الجميلة يا احلى جمهور في الكون. اولا الفيفا بيفضح الكل، اتحاد كورة ووزارة والزمالك ورئيس الزمالك وكله كله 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 كله. الفيفا فضح الكل بالخطاب اللي راح لاتحاد الكورة بيأكد فيه على تزوير نادي الزمالك لعقد سيف الجزيري. انتوا عارفين معنى الكلام ده ايه؟ اكيد انتوا عارفين، اكيد انتوا عارفين، بس انا اوضح شوية للناس اللي ممكن تكون مش عارفة معنى الكلام ده. ان الزمالك يتسحب منه الدوري اللي خده وينزل درجة تانية، ده لو ما اتدخلتش وزارة الزمالك، لو ما اتدخلتش دولة الزمالك، لو ما اتدخلش اتحاد الزمالك، لو العدل هيمشي الزمالك تنزل درجة تانية. عموما موضوع وصول خطاب التزوير والتعويض اللي اتحكم بيه في الفيفا للفرق اللي هي لها أحقية في رعاية سيف الجزيري، الفرق التونسية، كشف ان عقد سيف الجزيري مع الزمالك مزور. السؤال هنا، هل النادي الاهلي ونادي بيراميدز يروحوا يشكوا نادي الزمالك؟ الكرة دلوقتي في ملعب بيراميدز، خصوصا ان بيراميدز هي تاني الدوري ويحق ليها ان هي اللي تفوز بالدوري، الاهلي تالت الدوري. الاهلي لو شكى هيبقى التاني. بيراميدز اللي عمال يدفع مليارات عشان نفسه ياخد بطولة واحدة جات لك على الطبطاب. انت كده بطل الدوري النسخة اللي فاتت، بس هل تجرؤ وتقدر ان انت تطلع وتاخد بعضك وتطلع تروح تشكي في الفيفا بناء على خطاب الفيفا ذات نفسه وتسحب اللقب من نادي الزمالك؟ انت لو قدرت وجات لك الجرأة ومحدش نومك وكتم بقك وكممك وهددك انك ما تطلعش تشتكي،
الدوري ده من حقك، ويبقى اول بطولة تخش خزاينك. الموضوع فيه كلام كبير جدا. هنشوف ايه اللي هيحصل في الفترة الجاية. يا ترى بيراميدز والاهلي هينضغط عليهم عشان محدش يطلع يروح يشكي نادي الزمالك، لان ممكن النشاط يتوقف. نادي الزمالك هينزل مليون في المية لو اي حد من الفرقتين دول شكى. نادي الزمالك هينزل درجة تانية. يا ترى هيحصل ضغط على النادي الاهلي ونادي بيراميدز والموضوع يتكتم عليه ويسكت، ولا ايه اللي هيحصل؟ هنشوف في الفترة اللي جاية. عموما برضو في مفاجأة من العيار التقيل جدا، ان نادي الزمالك عنده 3 فترات قيد موقوف فيهم، ما يسجلش ولا لاعب. فترة القيد الشتوية دي، فترة القيد الصيفية اللي جاية، فترة القيد الشتوية اللي جاية بعد كده. بس ده متوقف على حاجة، متوقف على حاجة. المبلغ اللي اتحكم بيه رعاية للفرق التونسية 900,000 دولار حاجة زي كده، لازم تسدد خلال فترة زمنية معينة. فترة زمنية معينة حوالي 15 يوم. لو ما تسددتش في فترة 10 أيام، لو ما تسددتش خلال 10 أيام هيسري على الزمالك منع القيد ل3 فترات جايين. هنشوف ايه اللي هيحصل. تعالوا بقى بينا ندخل على الهلافيت اللي بتغلط في النادي الاهلي. في حد اسمه كريم ابو حسين. هو مين كريم ابو حسين ده استاذنا؟ مين كريم ابو حسين ده؟ ده صحفي كده لسه طالع فرفور. ده على فكرة كان بيشتغل مراسل في قناة النادي الأهلي ومشي راح اشتغل مراسل في قناة نادي الزمالك. ومرتضى منصور جابوا قناة نادي الزمالك باسم انه يكبروا، وجابوا مكان أحمد جمال، وكلكم عارفين أحمد جمال. ويا سلام بقى لما الهبلة يمسكوها طبلة. الهبلة لما بيمسكوها طبلة ما تعرفش تقعد منها، تصدعك وتوششك. كريم ابو حسين في اول ظهور ليه على قناة الزمالك ماسك النادي الاهلي وطالع على الرابع وشايط في قناة نادي الزمالك، وشايط في ايمن شوقي، وشايط في الكابتن محمود الخطيب، وشايط في جماهير النادي الاهلي، وشايط في النادي الاهلي. طب بالراحة على مهلك شوية عشان تعرف تتكلم، ولسه الايام طويلة، ولا انت عامل حسابك ان انت هتغور في 60 داهية زيك زي اللي سبقوك؟ فانت مستعجل قوي وعايز تقبض وعايز تحلل الفلوس وعايز توصل للي اتقالك عليه واللي طمعك بيه. حكمنتوا اكتر، يعني احسن ناس تبيع نفسها، تبيع نفسها زي غيرك اللي فيديوهات نازلاله وهو بيتكلم ويشكر وينحني احتراما وتقديرا للنادي الاهلي، ولما جه قناة المزاريطة عمال ايه يغلط في النادي الاهلي. نسي الكلام اللي هو قاله وبقى بوشين وقلب على الوش الايه العفش. انت برضو نفس النظام. كريم ابو حسين بقى بيقول ايه في اول اطلاله ليه؟ غلط في الكابتن محمود الخطيب، غلط في كابتن ايمن شوقي، غلط في جماهير النادي الاهلي، غلط في النادي الاهلي، غلط في طوب الارض، وبالفاظ جارحه، الفاظ المفروض ما تتقالش على قناه، يعني اشاره البث بتاعها من التلفزيون المصري. من ضمن كلامه بيعيب على منظومه الكوره في مصر، وبيقول حرام، عيب ده يبقى مستوى التحكيم، وبيسأل ضميركم فين؟ ضمير مين؟ ضمير الحكام؟ ضمير الحكام ميت من 2 3 سنين.
انت نسيت ولا ايه؟ هو ضميرهم لو موجود كانت الزمالك خدت 2 دوري السنه اللي فاتت واللي قبلها. انت عايز تصحي ضميرهم ليه؟ ده انت هتتمد بالخرزانه على مؤخرتك من سياده المستشار عشان انت قلت الكلمه دي وعايز تصحي ضميرهم. يا راجل، ده ضميرهم لو صحي انتوا مالكوش عيش. ثانيا انت بتتكلم وبتقول ايه؟ انت بتقول للكابتن ايمن شوقي ايه؟ بتقول له ان انتوا فريق الاحتواء، ان الاهلي نادي الاحتواء، وان النادي الاهلي ننوس عين الدوله. مين اللي ننوس عين الدوله؟ هو النادي الاهلي اللي الاحتواء خلاه ياخد بطولتين السنه اللي فاتت واللي قبلها؟ هو النادي الاهلي الاحتواء بينزلوا كل مباراه بضربه جزاء او هدف او طرد؟ هو النادي الاهلي ده النادي الاهلي بينزل كل مباراه لازم يتلغي له هدف واتنين، لازم يتلغي له ضربه جزاء واتنين. هو النادي الاهلي الوزاره بتدفع له فلوس وبتسدد له فلوس على حساب الدوله زي نادي الزمالك؟ هو النادي الاهلي الوزاره والوزير بيحتويه واكبر راس في الوزاره بيحتويه زي نادي الزمالك؟ هو النادي الاهلي بيدفعوا له فلوس عشان يسدد مديوناته من الدولة زي نادي الزمالك عشان يحتووه؟ هو النادي الاهلي اتحاد الكورة بيقول له ما تدفعش انت وهنجدول لك زي نادي الزمالك، اما نادي الزمالك بيدفعه غصبا عنه الفلوس اللي دي عشان يأيد لعيبته؟ هو النادي الاهلي يا كيمو بيتصلوا بالانديه ويقولوا بلاش اللاعب ده يروح نادي الزمالك لازم يروح النادي الاهلي، ويخوفوا ادارات الانديه عشان ما توديش اللعيبه بتاعتها النادي الاهلي ويوديها نادي الزمالك، ويبقى ده اسمه احتواء؟ هو الاعمى ما بيشوفش يا اخي؟ هو البعيد اعمى بصر وبصيره كمان؟ وبعدين انت طالع بتقول انتوا بتشتغلوا بالفجر والعهر وده اللي هيمشي معاكم وده اللي انا هتكلم فيه. عهر ايه وفجر ايه؟ الفجر كله انت، واللي بيحصل على القناة عندكم هو الفجر بعينه. عايز تعرف الفجر بعينه؟ شوف على قناتكم والقناة اللي انت عليها، بداية من الألفاظ الجنسية اللي كانت بتطلع من رئيس ناديك على القناة، مرورا بالأفلام الإباحية، مرورا بقذارة الألفاظ السيئة اللي ملت البيوت، وصولا لناس ريحتها طالعة وبتطلع على الناس بأسلوب برضه قذر. ولا انت ما بتسمعش الحلقة بعد ما بتسجلها ولا ايه؟ بص في قناتك وانت تعرف العهر فين والتعريض فين والقذارة فين وانت تعرف. وعمال تقول رئيس النادي ذكر ومش عارف مين ذكر وبيدافع. يا عم ذكر انت جربته وعرفته وشفته انه ذكر، احنا مالنا؟ احنا مالنا بالحوارات دي؟ احنا مالنا ومالك؟ دي حاجة ترجع لك انت. اما انك بقى تغلط في الكابتن محمود الخطيب وتغلط في النادي الاهلي، فانت لازم تعرف حاجة واحدة بس. اولا انت مالكش صنف اللازمة، ولو انا هتكلم كلام مش هخليك تعرف تشم نفسك. قلة الادب مفيش اسهل منها قوي. لكن عايز اقول لك على حاجة، انت كده بتدمر نفسك. انت صحفي لسه صغير وطلعت
على قناة نادي الزمالك مكان احمد جمال طمعا في انك انت تعمل لنفسك اسم وانك انت تكبر. لا، ده انت بتدفن نفسك بالطريقة دي. انت تخليت عن شرف المهنية وتخليت عن اخلاقك، ولبست توب التعريض. لبست توب التعريض وبقيت مطبلاتي. فانت يا ابني كده يا دوب صعلوك. صعلوك كده هتكبر ازاي؟ تبقى غلطان لو فكرت نفسك انك هتكبر، لانك بتموت نفسك من بدايتها. زي الطفل او الجنين اللي بيموت في بطن امه هتبقى انت، او الطفل اللي لسه صغير وجت عربية دهسته. اهو انت بقى جت عربية مرتضى منصور دهستك دلوقتي. ما عادش هتبقى لك قومة، خلصت. لو ما لحقتش نفسك بدري خلصت. وان كنت فاكر ان انت هتوصل او هتعمل فلوس او كاني ولا ماني، يا ابني الكرامة اغلى من الفلوس. انت كان في موقف واحد بس قال لك وبعدين انا بزهق كان هيطيرك. صح ولا لا؟ فانت يا حبيبي ده ملوش امان. مصيرك نفس مصير اللي سبقوك بالظبط. هتترمي في الشارع وهتاخد بالجزمة. مش مني، منه هو. وهفكرك